خالد التومي بارون دو دوز انفون في الكيدز بارادايز. اليوم حبيت نتكلم على تجربتي في الكيدز بارادايز. بدات 6 سنين التالي، اللهم صلي على النبي، اون فوا با لو طون باسي. الحاجه الباهيه اللي تعجبني في الكيدز بارادايز وصارت لي طرفه معاهم من الاول بالكل، اول ما جيت باش نشوف الكراش وقتها الروضه، مشيت باش نشوف، قالوا لي رانا ما نعلموش الصغار. مالاش تعملوا؟ قالوا لي لا، رانا نلعبوهم ويتعلموا. وهذا الشيء كبر معاهم بشويه بشويه لين نلقى روحي توا بنتي اون تروزيام اني، اللهم صلي على النبي، اللي بروميير دو سا كلاس. دونك قاعده اتقدم بشويه بشويه، دوسمون مي سورمون. القرايه موجوده، لو نيفو ايي، جو سي دو كوا جو بارل. دونك بشويه بشويه، ما فماش ضغط، ما فماش ستريس، فما دي كلوب، فما كلوب تياتر، فما كلوب انتربرونيا، فما ادوكاسيون اليمونتير. يا بليزيور تروك اللي هما مزيانين برشا موجودين لهنا في ليكول هذه في الكيدز بارادايز وين احنا موجودين اليوم. دونك حبيت نبارتاجي الاكسبيريونس هذه. دوزيام اكسبيريونس عندي بنتي الثانيه كيف كيف في الكراش، وان شاء الله من بعد تكمل تتعدى للليكول، وان شاء الله علاش لا ما نراوش بناتكم انتوما ينجموا يكونوا موجودين لهنا ونلقاهم دي لوريا كيما لي لوريا اللي جاو عمناول ولد عمناول ولد عمناولين. ما شاء الله كل عام فما تميز في الكيدز بارادايز، من غير ستريس، من غير ضغط. انا كومبانيومون خارق للعاده موجود، نجموا تلقاوه لهنا في الكيدز بارادايز، نجم معز بن باديس. Emira Barayana, parente de 2 enfants, je suis très satisfaite. Mais l'expérience في Kids Paradise, vu que les enfants sont épanouis, ma femme est stress, femme يقراو, أمام sans stress. Des clubs surtout enrichissant البيرسوناليتي نتاعهم. مني كي يروح لي ولدي يقول لي لا ما ناكلش شيبس خاطر فيه وفيه وفيه، معناها حتى كي يقف قدام عباد اخرين يقول لي والله تبارك الله عليه في انا ياكل يقرا. معناها حتى لا ميثود كيفاش نعملوا لو شيبس، كيفاش لي كولورون اللي في الجو، معناها ماهيش لا ما يلزمناش ناكلوا شيبس وكهو، لا ما لازمناش نشربوا جو وكهو. يعطيك حتى علاش لي ديتاي نتاع سو ديتاي نتاع سو ديتاي. كيف كيف الاداره اللي توجور على ليكوت، لو كوتي بسيكولوجيك نتاع الصغير il est mis en valeur contrairement لبرشا بلايص اخرين. لو كادر il est très agréable، ملي تدخل ils sont sécurisés، الكلاس ماهوش انكومبري، نجم تجيب صغيرك وانت مطمئن. احمد السيد، باش نحكي على تجربه بنتي في الكيدز بارادايس. بدات من الكراش دونك كراش وروضه. الحقيقه لقيت راحتي بالكدا مع الكيدز بارادايس روضه، دونك كموقع كامبلاسمون معناها في بلاصه باهيه الحقيقه، وكإطار تربوي ولا إطار إداري الحقيقة متميزين، ناس عندهم كفاءة باهية في الميدان. تواصلت التجربة للمدرسة الحقيقة توا في القسم الثالث. الطفلة معناها البنية بنتي في مرتاحة، الإطار التربوي متميز عنده كفاءة باهية، الإطار الإداري متواجد، ما فماش ضغط كبير. دونك تقرأ في القسم، تقرأ في الدار، ما فماش كما نقولوا الضغط الزايد، معناها الستريس اللي يخلي التلميذ ما يحبش يقرا. دونك هذا ما فماش. نتواصلوا معناها بصفه مستمره مع المدرسه، نتابعوا حالة صغارنا كان ماشيين في ثنيه باهيه ولا لا، باش نكمل في كيدز بارادايس. دونك ننصح العباد يجيو يثبتوا يشوفوا دونك وياخذوا قرار بقدر ربي باش ياخذوا قرار صائب، خاطر المدرسه الحقيقه متميزه. مرحبا بكم. دونك مريم الجزيري، ريسبونسابل دو ليكول بريمير كيدز بارادايس، كريش اي جاردون دونفون كيدز بارادايس. كيما كنتوا تسمعوا في تيمونياج دو معناها لي بارون اللي عندنا بحذنا هما عندهم اكسبيريونس من الكريش، فما شكون عندنا من الكريش، فما شكون اللي جاي بحذنا من التحضيري، فما شكون جاي بحذنا في وسط العام حتى هذايا. احنا سي اون ايكول كي فيز اي كي ا كوم ميسيون معناها اللي احنا سي احترام الطفل. هذه أهم حاجة بالنسبة لنا، معناها دور المدرسة هي لازمها تعلم الصغير كيفاش باش ينفتح على العالم الخارجي. وحاجة أخرى زادة اللي هي حاجة مهمة، الانفتاح على نفسه. نخدموا برشا على ديزاتوليي لي كلوب نتاع المسرح، لي كلوب نتاع لونتربرونيا، نقربوهم يعملوا دي سكسيس ستوري باش نحلوهم الآفاق ويشوفوا معناها شنو فما
وشنو كومون معناها كيفاش نجموا نكونوا نحفزوهم اكثر باش علاش نقراو وشنو الوجه تصلح القرايه. خاطر هذا اللي احنا نحبوا نوصلوا، نحبوا صغيراتنا كي يجيو بحثنا في المدرسه يبداو هازين كرتبلتهم هما الضحكه في فمهم ما تفرقهمش. هذايا الكل هذايا اللي احنا باش نجموا نوفروا هذايا ليبانويسمون تاع الصغير ولو ريسبي تاع لو ديفلوبمون دو لونفون، لازمنا نكونوا انطوري افيك دي جون معناها اكسبيريمونتي. والحمد لله في كيت بارادايس تقعوا بحثنا معناها ان ميلانج خارق للعاده، فما لو ميلانج بين لا ماتوريتي اي ليكسبيريونس والحكمه، وفما لا جونيس. هذايا اللي يخلي معناها تركيبه هايله باش تنجم انت سوفل معناها تاع الجون والطموح وتعطي هذاك الصغير الشعله باش يقدم القدام، ومع هذاك زاد نعطيوه معناها لاساجيس نتاع الناس معناها نتاع كباراتنا نتاع الكبار نتاعنا، ويعلمونا برشا معناها وناس عندهم خبره في التعليم. هذه اهم حاجه. سي ان كومبلكس ا ايشيل هيومان اللي هو احنا خلينا نقدم القدام، اللي نعرفوا كل صغير من الكريش نتاعنا اللي واصل معنا الاكسبيريونس في المدرسه ونعرفوهم بخصوصياتهم بحساسياتهم بكل شيء، معناها من نتعداو في الكلواغ نبداو كل صغير نعرفوه واش عنده ما عندوش. مع لي بارون فما دي ديسيزيون هما بيدهم في العائله يجيو حتى يشاركونا معناها اسرارهم. الحق الحمد لله يا ربي سي اون فامي، سي اون غروند فامي اللي هي محلوله للناس الكل. مرحبا بكم بحذنا. موجودين ليكول بريمير في شارع معز بن باديس خزامه الغربيه، ولو جاردان دونفون اي لا كريش موجوده في خزامه الشرقيه شارع طه حسين. نمرنا باش تحصلوا علينا 53 209 070 et 53 219 070. وعندنا لي باج تاعنا فيسبوك، نجموا تتابعونا وتشوفوا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي نعملوا فيها. مرحبا بكم.